هذا آخر تنبيه، اتركوا سلاحكم، اتركوه. كارلوس، هذا مو وقت المخاطرة، نزل سلاحك. بهالطريقة رح تخليه يقتل الولد. أخي اسمع شو عم يقولوا لك، اترك هالسلاح وإلا رح يقتلني، بترجاك. نزلوا. تمام، وهلا اتركونا نروح، واوعكم حدا يلحقنا، عم تفهموا؟ ليك أخي، سلاحنا وتركنا لك إياه، فلت الولد وخلينا نتفاهم ونساعدك. خليك عندك ولا تقرب، ما حدا بيقدر يساعدني. شو مفكرني مجنون؟ اثبات مكانك. اثباتوا لك. ابني وين؟ لا ابني لا لا قادر. لا لجوا ما في فوتي دلني ابدا، وين عم اقول لك ما قادر؟ في تفوتي، فهميني؟ يا قادر. جوا في خطر على حياتك. ما رح ارتاح انا رح اجيب لك لشوف خلاص ابني ابنك بوعدك. بعيوني. شباب يا وراي قادر. وراي. يا عمري رد علي. اختي حاجة تركضي، لازم تستنيني يا لحتى قادر نخرج. رد شو بكي؟ علي يا ابني. اختي وقفي، انا امك اجيت لازم لحتى توقفي يا اشوفك. اختي، طولي بالك. وينك يا قادر؟ ما فيك تفوتي وين لجوا اكثر ابني؟ من هيك. هلا بدي اختي اشوفه. اهدي بقى، انتوا قلتوا لي اهدي، عم اقول لك انا رح اجيب لك كان اياه. موجود هون. فهمي علي، انت لازم تبقي هون ونحن رح نفوت لجوا ونشوف وينه ابنك، اتفقنا؟ لك فهمي علي. ما بدي يلا بدي شباب أروح الحقوني لعند بسرعة، ابني. الحقوني، وقفي شوي. نزلوا سلاحكم من ايدكم، يلا بسرعة، يلا. ماشي رح نزله. برافو. ولا حدا يتحرك، عم تفهموا؟ لك رح ياخده، لازم نعمل شيء. طالع شي بايدنا وما عملناه؟ لو قوصناه كان كل شيء تمام هلا. بسرعة ولا يلا. لك وقفي يا اختي، لك قادر. خالتي مشان الله. أمي خالتي تعالي لوين خالتي اخذ؟ خلص خالتي طولي بالك، ما بصير. خالتي لو سمحتي. أمي امسكوا لهالمجنونة أحسن لكم. اهدي شوي لو سمحتي، رح نرجعه. أمي خلص اهدي اهدي. هو أحسن ما انتوا. خالتي لو سمحتي خالتي. يا ربي دخيلك. يا الله دخيلك. يا ربي يا دخيلك، الله. خلصني ابني تمام من هذا خالتي الظالم. تمام، لا تشغلي بالك، أمي لا تاكلي. خدوا أمي من هون، يلا خدوها. لك يا كلب، شو بدك من هذا الولد بتخبيه وراك؟ طولي بالك. هيك بدكم تخلصوا الشعب من هذا التخلف؟ نحن هيك أساليبنا مع الأسف. بترجاك اتركه، هذا الولد ما له ذنب. يلا قوص قوص لقلك. كرمال الله اهدي، خلينا نشوف شغلنا. اهدي خلص، اهدي خالي. كفي ولا اهدي. إذا بدك اهدي تقوصني لا تقتله، خلص اهدي. على الله بترجاك، ما اهدي عندي يا اختي، غيره. اهدي. الله يخليك اتركه. اختي لازم تطلع من هون يا بوس اختي. ايديك اتركه، اتركه لابني، الله يخليك. دخيلك كرمال الله امشي. اختي الله يخليك اتركوه، بعدوا عنه، اتركه. لا تعملها، يا ظالم. اصحك تعملها وتقوصه. أمي لك بعدوا عنه مشان الله، اتركه بحاله، خدني محله، الله يوفقك يا ابني. تمام وصلت بوس على الوقت. ايدي، خدني محله واتركه. شكل المتعة ما اتركه يا انتهت هون ظالم، لسه. اتركه. ولك شو بدك فيه؟ شو بدك فيه؟ ولك خدني انا، خدني. طولي بالك خالتي، اهدي خالتي، ما بصير هيك. ولا ترميها هون. الله كل شوي تعي معنا، تعي معنا، احنا بنحلها. اهدي شوي. ارجعي لورا كرمال خلص. الله اهدي بقى. اختي تعي ارجعي لورا. بترجاكم رجعوها. خلص يا اختي اختي ارجعي. كرمال الله اهدي بقى، خلص طولي خلص بالك. اهدي. هلا بنجيب لك. كفي بقى مسخرة. فلتة بترجاك كرمال الله. ارجعي لورا أحسن ما قتله. رجع لي ابني. عم تفهمي؟ ما فيني أعيش بلاه. لك بكفي حاجة علاق فاضي، بدي أوصه. عم تفهموا؟ اوعك تعملها. بدي أوصه. لا لا اصحى تقتله. اوعك تعملها. اقتله زي ما بترجعوا لورا. لك اتركوا لا. رح اقتله. خلص ارجعي لا تشوفي شيء. لورا. لك لا تقتله. اوعى. ابني. قادر قادر. أمي يا عمري أمي. أمي يا عمري يا عمري انت. خفت عليك يا يا أمي. قلبي. أمي خوفتيني عليكي. يا عمري خفت عليك. حبيبي. مو بإيدي، بضيق خلقي من هيك أشكال أنا. يا حبيبي كنت رح موت. على فكرة رقم دمك في لك وحشة. خبروني إنك متت، زعلت عليك كثير وبكيت. ما عاد رح نفترق بعد هلأ، لو شو ما صار رح ضلني جنبك وما رح أتركك، ورح نضل كل العمر مع بعضنا. الحمد والشكر لك يا رب، الفضل إلك برجعة ابني. يا أهلا وسهلا بالبطل تبعنا. فعلا روحتك وجعت قلبنا، بس رجعتك أدهشتنا. يا معلم انت اليوم اثبتت انك بطل من تبعوت الافلام. برافو عليك. اليوم اثبتت انك بطل حقيقي وخليتنا نعرف شو هي قيمتك بهالفريق. شفتوا كيف اليوم فات مثل الوحش وحسم الموقف كله بطلقتين؟ اهلين فيك بيناتنا من جديد. شكرا لكم. والله إذا غبت عنكم ساعة بشتاق لكم. ونحن كمان. حبيب القلب. صحيح في حدا جوعان شي؟ في محل هون على الزاوية بيعمل معجنات طيبة بشكل رهيب، يلا خلونا نروح كلياتنا ناكل سوا. يلا انت بتفهم علي على الطاير.